السلام عليكم. هل تعرف أنك لست مجبراً على شراء خروف العيد؟ نعم، كما سمعت. إذا كنت تعاني وتستدين وتبيع أثاث بيتك لتشتري الخروف خوفاً من الإثم، فأنت تقع في فخ لم يقله الله ولا رسوله. في كتاب الله لا يوجد شيء اسمه فرض أو واجب اسمه عيد الأضحى على عامة الناس. أخي الكريم، هناك فرق شاسع وصادم بين الأضحية وبين عيد الأضحى. دعني أشرح لك بكل بساطة كيف حولنا العادة إلى عبادة شاقة. أخي الكريم، دعنا نتفق على أصل القصة. عيد الأضحى هو مجرد احتفال. نعم، احتفال وفرحة. النبي الكريم احتفل وصلى ركعتين وضحى لسببين. السبب الأول: شكر الله على نعمة الأنعام التي سخرها الله لنا لنأكل منها. السبب الثاني هو تخليدا لذكرى قصة سيدنا إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام. يعني العيد هو فرصة للفرح، صلة الرحم والتصدق على الفقراء، والأجر الذي تأخذه هو على صدقتك وإدخالك السرور على عائلتك، وليس على مجرد شراء الخروف. لكن ماذا حدث بعد ذلك؟ للأسف الشديد جاء الفقهاء واختلفوا. منهم من قال عيد الأضحى سنة مؤكدة، ومنهم من قال واجبة، وصنعوا من صلاة العيد والخروف فرضا يلام تاركه. وهنا تقع الكارثة. عندما يختلف الفقهاء فاعلم أن الأمر ليس تشريعا إلهيا حاسما، فالله وحده هو المشرع، هو الذي يحلل وهو الذي يوجب. البعض يستدل بحديث: من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. لكن هل نسينا القرآن؟ الله تعالى يقول: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. فجعل أي كلام أو حديث تشريعا يفرض على الناس عبادة وأموالا لم يجيبها الله في كتابه هو دخول في منطقة خطيرة جدا. فالله يقول: ألا لله الدين الخالص. إذن تعالوا نترك أقوال البشر ونفتح كتاب الله لنعرف الحقيقة. أين توجد الأضحية الواجبة في القرآن؟ الله تعالى يقول في كتابه: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. هذا المنسك شرعه الله لكل الأمم السابقة لشكر النعمة. ولكن أين مكان هذا المنسك؟ إنه في الحج فقط. الأضحية أو الهدي هي ركن ونسك من مناسك الحج، أوجبها الله على الحجاج الذين يطوفون بالبيت. والدليل أن الحاج الذي لا يستطيع الأضحية أوجب الله عليه الفدية، صيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى بيته. أما أنت الجالس في بيتك وسط أولادك ولست مسافرا لأداء الحج، فلماذا تحمل نفسك هم الفدية أو تظن أن الدين يضيق عليك؟ الله تعالى يقول في القرآن: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. وهذا الكلام موجه حصرا للحجاج داخل الحرم المكي، وليس لعامة الناس في بيوتهم. إذن أخي الكريم، كخلاصة: عيد الأضحى لغير الحاج هو احتفال تطوعي وعمل صالح. إن كان لديك مال وفير فاشتري واذبح وتصدق وافرح. وإذا كنت لا تملك أو ستستدين وتثقل كاهلك فاعلم أنك غير مطالب بأي شيء، ولست آثما ولا فدية عليك. الإثم الحقيقي هو أن نترك كتاب الله الصريح الواضح ونتبع آراء جعلت الدين عسرا ومشقة، وجعلت الناس تبكي هما بسبب ثمن الخروف. المؤمن الحقيقي يأخذ دينه من كتاب الله الخالص. لا تحمل نفسك ما لم يحملك الله إياه. فانشروا هذا الوعي ليرتاح البسطاء. والله أعلم، والسلام عليكم.